السلام عليكم خاوتي اخواتاتي، اليوم جيتكم فيديو جديد وحلقة جديدة من قناة عبدو جي بي. اليوم حنعطيكم فيديو العراقي الذي احرق بلده من لعبة بوبجي، وحنعطيكم ردة فعلي. intro كما راكم تشوفوا. كما راكم تشوفوا الخوا، كما راكم تشوفوا هبلهم هبلهم. تسديد القاضية من عند ميليو راسز. تلقى من 500 متر. كما شفتوا خالتي الراس طير عند ميلي رزز. راسي طير صاحبي. ليش فنشت؟ اضرب بس طلقه، بس طلقه، بس طلقه، اضرب. الأول يجي 25 كيلو. بسوي الأول خاوتي، وما تنسوش تدونا كما قلت لكم المرة الأولى. انطيني اللايك لان مثل ما قلت لكم انا مخلي هدف لهذا سيدي وانا وصلنا لباشة الفيديو، ما تنسوش قلت لكم بداية الفيديو، وانتهلاو في رواحكم خاوتي.